سلام بنات، كدايرين؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ شكرا على الكومونتيرات، كنموت عليكم. نهاركم مبروك. عايشه مالك ديما معاكم وديما نحط الفيديوهات باش تفعل ليا القناة وتطلع ويعرفوها الناس داخل الوطن وخارج الوطن، وكنموت عليكم. فيديو جديد ونهار جديد. اليوم نهار السوساني اختي وتماره، ونفرشوا الصويلين ديالنا اللي على قد الحال، وغتشاركوا معايا كلشي. كنتمنى نكون خفيفة على قلوبكم ونكون في الاعجاب ديالكم. الصغير يقول الكبير، عايشه مالك كتستاهل الدعم. كنخدم على وليداتي، باغا نشوفهم ما احسن ونكبرهم ونفرشهم وحيدي. وهادشي كامل اخوتي راه لا تعاونتوا معايا ولا بارطاجيتو ولا خليتو commentaire زوين ولا تابونيتو، راه ماشي ليا، الوليدات، لحقاش هما اللي كنغير لهم في الحياة ديالهم. اما انا راه دوزت حقي. وكنموت عليكم خوتي، ونهاركم مبروك. وخليو كومونتيرات وبارطاجيو. ديما كنقول لكم راه انا ديما معاكم وبلا بكم ما كنسوا والو. وكنموت عليكم داخل الوطن خارج الوطن. واجيو معايا تشاركوا معايا نهاري ديال الروينه وكيفاش غندوز نهاري وشنو غادا ندير. كما كتشوفوا هنا راه مجموعة عندي الدنيا، غنحيدها هادشي، غنطيب شوية العدس للعشاء. دابا راه العشية، ما تركنيش الوقت، يلاه ساليت عا باش قلت نجمع روينتي ونجمع الدار. هنا راه خاص المويعنات وكلشي. المهم هادشي كامل غتشاركوا معايا شنو. هنا غندخل البيت، غنحيد مريم من تما، غنديها لها، غنلصق هذيك التصويره اللي لقيت المسمار، ما لقيتوش حتى الغدا، ونجمع هادشي كامل وهانتوما معايا. كما كتشوفوا الزيت مريم ديتها لهيها صافي، ومعايا صاحبتي كطوي ليا في الماريو كما كتشوفوا. هانتوما معايا اختي. هنا كما كتشوفوا خويا الدنيا هنايا، والزيت السديدرات. شو هادشي مالك خاشيه ليا تقاشر ولا السداري اختي؟ هانتوما معايا كما كتشوفوا حيدت لايمطات، ونحيد حتى الزريبيه وغنشطب وغنسيق، نخرج هادو نفرش لهم شي مانطا برا لهيه ونحطهم هادو غنصبنهم. صافي فرشت لهم واحد المايطه ودرت هادوك مع غيتصبنوا باش يهبط الماء من هنا ما يوصلش ليا تما. اضطريت نحك هادي هنايا، حكيت الزربيه هنايا حتى توسخات، راك عارفين الوليدات. هذا فرشوها غير فاش بغيت نخرج دابا شي شهر وشي سيمانه، موسخه ما كتبانش. صبينا وربي معانا وربي معاكم. تشوفوا في المشروع عاوتاني. هانتوما معايا. باش ندخل السبيدرات وهانتوما معايا. ودابا فرشت الزريبيه مع مسخه شوية، فهمتي، قلبتها درتها بالمقلوب ما باش ما طلعناش البرودة في هاد الليل على ما كرمت لينا الزربيه الاخرى. فاشي طبيعات ما عرفتش باش طلعتها ليا مالك الصباغه ولا ما عرفت شنو هو، وقلبتها ما هي رقيه كما كتشوفوا. صافي ومالك تنقز عليا مشعكه. ايوا غتشاركوا معايا كلشي ان شاء الله. ندير المخيدات ونفرش كلشي ونوريكم هداك الشيء اللي كان عندي. غير هي عمرت مخيداتي، واخا طلامت لقيتهم مزيرين على السداري، حق صاحبتي اللي خيطتهم ليا ما عبراتش مزيان، جاو صغار شوية ولكن ماشي مشكل. ها هما دابا غيتصبنوا وحنا في الروينه. وهانتوما معايا تشوفوا عاوتاني هنا حتى هنا راه غنشق. كتشوفوا دابا جيت نطيب العديسه اللي غسلت، بقيتها مطيشه وحده، غنزيد حكه المطيشه ونزيد التوابل نطيب. هنايا راه مالك مبرطاني اختي، طلامطه ما كيتصبنوا لقيتهم حالتهم مسخين هذوك ديال مريم، كنديرهم بوحدهم بالصابون. وهادشي اللي كاين اخوتي، وانتم معايا. المهم كما كتشوفوا حكيت مطيشه وقرطت الربيع، حكيت واحد البصيله باش يجي هذاك العدس خاتر. كما كتعرفوا حكيت بصيله وحكيت تومة وخليت جوج دروس صايمين. صافي غندير ليقامه، غندير مطيشه الحك، حقاش لقيتها مطيشه وحده في الثلاجة يا اختي. وواحد الحاجة كتجي بنينه بنينه لذيذة في العدس. مع انا ما دوزت في العيد الكبير هنايا، دوزتو في الحبس كما كتعرفوا اخوتي، وما كنتش باش نحضر لهذوك الاجواء باش نصاوب لولادي شوية القديد ولا هادو. تشهيتهم، مشيت عند جارتي اختي دقيت عليها، عطاتني قديديات اللي هما غنغسلوهم مزيان وغنديرهم هنا مع هاد البرد اختي، طق طق وداك الشيء. وهانتوما معايا يا اختي. وكما كتشوفوا الطلميطه جبدتها وطلامط خرجوا كيبريو يا اختي. الزربيه باقا كتنشف، باقا ما كرماتش. هما الخيديات باش تخافش كيفاش لمطنا. هانتوما معايا. المهم خواتاتي كما كتشوفوا التفريشه كيفاش جات زوينة. ملي غتجي الزربيه غتبان. ونعلق واحد الصورة اللي عندي، وهذه راه طاحت ليا الخوت، ما عرفتش باش غنلاصقها صراحه، واش ما عرفتش نلاصقها النهار الاول مزيان ولا هما ما خدام، فهمتي؟ حقاش خسرت لي المكانة وتخسرت لي هادي وبقاو فيا بحالاش والله. دابا غنجيب شي مسيمرات، واقيلا قلت ندق واحد هنا وواحد هنا، وانا معاك انتوما معانا نشوفوا واش غنديروا في هادي. المهم قولوا لي الصالون كي جا وخليو كومونتيرات زوينين. هاد الزربيه ما ديوش عليها، غتحيد دابا شوية ونضربوها بالتشطيبه، بما جات الزربيه الاخرى اللي كتكرم مع كتكرم غير في واحد الجرده. بالنسبة للمخده شاطت ليا غنعمر بها تما ولا غنعمر بها تما، حقاش كلشي جا مقاد. 10 المخيديات هذيك شاطت تما، غنشوفو كي غنديرو لها. دابا كما كتشوفوا جمعت هذيك الروينه، حيد الطابله وحيد الكريسيات. كاين واحد الدورة غنزرب عليها شي غنحيدها، ما يمكنش نخليها يتجمع عليا. صافي دخلت هادو هنايا. صافي مالك راهي كاعيه ضربتها كتبكي حقاش كدير البساله. ودابا كما كتشوفوا خوتي دخلت هاد الكريسيات هنايا باش نشقى على خاطري. جبت اختي الميكينه، حوايج مريوم ندوزوهم، واحد المانطه ديال مريم حتى هي. ايوا هادشي اللي كاين خوتي. خصنا الكويكات، خصنا الما كيعمر هنايا، كوزينه نظفتها حتى هي، وهانتوما معايا. نتوما جيبوا عادي، اريال عادي. هنايا سياقت باقا ما نشفتش، صبنت المينطه ديال مريومه هادي اللي تغطات بها النهار الاول في السبيطار. ايوا صبنت حويجات الوليدات، خليت الماكينة تسقطر باش غنمسحها، باقا ما مسحتهاش حتى هي. ايوا هنايا حوايج مريومه، نضرب في هادو شوية البرد، حيد هادو وندير هادو. وهانتوما معانا، وانا اختكم عايشه راه في الروينه والشقاوات. دابا غنجبدو هاد البلاكار هذا، غنجبدوه وغنقادوه، وهانتوما معايا. وكما كتشوفوا نقيت هنايا ونظفت، حيدت اللي غتحيد، قاديت القويميلات وداكشي. الصراحة هاد البلاكارات نافعيني بزاف، هذا كندير فيه المواعن. غنقص دابا من الكوزينة لها وندير هنايا، وهذا كندير فيه داكشي اللي كنتقطع بحال الزيت، سكر، اتاي، راكم عارفين اخوتي داكشي ديال الدراري الصغار. وهادشي اللي كاين. عايشه ملاك ديما معاكم وكنموت عليكم. كومونتيرات زوينين، كنشارك معاكم كلشي في محالي، وهانتوما معايا. كما كتشوفوا خواتاتي جمعت البيت، بنت صاحبتي كتعاوني مريومه يا اختي، كنبغي في الكاميرا ديالها. قاديت هنايا كنشد وجهها في كاميرا باقا صغيرة، وكنشارك معكم كلشي وكنبارطاجي معكم كلشي. هادشي اللي كاين خوتي، كنتمنى منكم الدعم، وانتوما معايا. كما كتشوفوا الزربيه باقا ما بقى فازقه من هنايا، ما كرمتش ليا. بغيت نفرش اليوم، هاد الساعة باقا ما كرماتش، نتسناو حتى الغدا صافي. وهنايا كما قلت لكم راه غنفرش داكشي اللي كاين، والزرايبيه راه باقي ما درناهاش، باقي ما نشفاتش كما قلت لكم. نشوف كيفاش لاصقه هذيك وهانتوما معايا. كما كتشوفوا اخوتي، ولادي دابا تغداو وغادي للمدرسه. اسلام فيه الضحكه، وكانوا هادو في الثلاجة رايبي، غنديروا لهم à la ficelle، نشوفوا شكون اللي غيجي فيه رايبي وشكون اللي غيجي فيه هاد غاني ولا ما عاد كيدي ولا ما. يلا. علاش؟ على ثلاثة. على ولاد à la ficelle. واحد. À la ficelle ست. جوج، ثلاثة، صافي. لا لا. خلاها. لا، واحد. لا، ثلاثة بزاف. انا اللي ربحت مع الفيديو. البداية راه هي دارتها وتا داكشي غلطة. يلا عزلي. لا، باقا وحدة، باقا وحدة. ها بقى وحدة، راه ثلاثة، حتى هي تلفتين. ثلاثة، جوج، جوج. شحال؟ لا، ما كاينش قوالب. عاودي عاودي، باقا اللي الثالث. يربح فيكم غياخذ. ست. oui، عزل. ثلاثة. اوه، عندهم دابا المدرسة وانتوما معاه كنضحكوا مع الوليدات شوية. هذا مكان ملاك، ها اسلام. كما كتشوف خوتي، هابطة بوليداتي المدرسة فيهم ونشوف الزربيه واش كرمات. البارح كنت بغيت نلوح لكم الفيديو وما لحسوش، حقا الزربيه ما كرماتش ليا وما جاتش، فهمتي، نلوح الفيديو بلا ما نفرش كلشي بدقه. دابا هابطة نشوف الزربيه مع كنشرها في الجرده حدا يونس، غنوريكم فين كنشر. وهانتوما معانا الوليدات غادي المدرسه. سلام، قولوا partager. بارطاجيو هاد الفيديو، ديروا like و subscribe وفعلوا الجرس وبارطاجيو هاد الفيديو معاكم. وهانتوما معاه. كما كنقول لكم، لا قسما بالله الحرية ما كتشراش بالمال. عرفتي هاد الاجواء وتخرجي بحال هكا غادا كيضرب فيك الباب، كتشوفي الناس اللي غادي اللي جاي، الطوموبيل، كنت كنتخايلهم، اقسم بالله العلي العظيم تنبقى نقول راه دابا هادي الدنيا عامرة، الناس خارجين. والله دابا غادا انا وليداتي كندوها مع راسي. الصراحة الحرية ما كتشراش بالمال والله. ومازال غندير لكم فيديوهات وندوي لكم عاوتاني على داك الشيء، بقاش باقي بزاف ما يتقال، وبزاف ديال الناس كيسولوني شنو واقع، شنو كيطرا. كنتمنى ديروا like وتقولوا لي في كومونتيرات بان راه فيديوهات عاجبينكم باش نبقى معاكم وديما معاكم، وانا راه اي حاجة غنصورها غنبارطاجيها معاكم. نتوما كما كتشوفوا جيت حدا الطابله ديال يونس، الدراري ولا الدرب مساكن حاضر ليا الزربيه، حقاش ما عنديش فين نشرها. هاي كرماش اخويا، صافي دابا راه كرماش، غنطلع نفرش معاكم البيت. وكنموت عليكم خوتي داخل المغرب خارج المغرب، ولاد دربنا راه كيكبروا بيا، هما اللي مهبطينا مساكن وواقفين حاضينا، ودابا لقيتهم يلا غيطويو ويطلعوها ليا. الله يرحم لهم الوالدين ويجازيهم بخير، بقاش خدتهم الرجوله، عارفيني بشكل. يلا نتوما معايا خوتي، كما تشوفوا قلبتها باش تكرم مزيان بما قضيت شي غرضات ونرجع يطويو الدراري ويهزوا عليا. هانتوما معنا، اي حاجة كنبارطاجيها معاكم باش ما نغبرش عليكم، وراه كتكبروا بيا الصراحة بهذوك الكومونتيرات الزوينين، الله يخطيكم عليا. هذه هي الحومه ديالي البنات، زيدوا شجعوني، ان شاء الله تشوفوني ما احسن. الله يسهل عليكم اخواتاتي. كما كتشوفوا الزربيه خوتي جبتها للدار، دابا غادي نفرشو. وهانتوما معايا يا اختي، بديت كنهز وغندوز التجفيفه باش نفرش، والدريه كتبكي. كما كتشوفوا بوحدي سخفت مقاتله، انا كنراجع. وكما كتشوفوا خواتاتي فرشت الصالون ديالي اللي هو بسيط وديال ولاد الشعب. مهم كتبقى الدار زوينه، جا شي مرا حداك، جا شي واحد من la famille، بعدا كيلقاو دارك نقيه، وليداتك كيلعبوا في محلك نقي، وتاتي كتفرحي ملي كيبان لك محلك نقي. ديك المخدة شاطت ليا، وقولوا لي فين نديرها في كومونتيرات، وانتم معايا. ايوا هنايا سالي تروينتي يا اختي، كنشارك معاكم كلشي خوتي، كنستاهل الدعم، كنخدم على وليداتي، نديرو كاسكروط وكنموت عليكم، هادشي كامل بالفضل ديالكم، عايشه انا بكم نتوما باش واقفة على رجليا. صافي وجمعت محالي كامل، جمعتو قديت داكشي اللي قديت عليه. ونهاركم مبروك اخواتي، شي كومونتيرات زوينين، شي دعم زوين، كبير يقول الصغير، هاد القناة كتستاهل الدعم، كنخدم على وليداتي. وبسلامه عليكم، نهاركم مبروك. مالك جيتي؟ اه.